السلام عليكم. من المنتظر إن شاء الله أن يلاقي منتخب المغرب منتخب البرازيل ضمن نهائيات كأس العالم أمريكا 2026. المرجو دعمنا بلايك الفيديو والاشتراك في القناة. نستعرض لكم تفاصيل المباراة، موعد التوقيت والقنوات الناقلة لمباراة المغرب ضد البرازيل ضمن نهائيات كأس العالم أمريكا 2000 المجموعات. مباراة تجرى إن شاء الله الجولة الأولى، وذلك مساء 13 من شهر 6 2026، وتنطلق صافرة مباراة المغرب والبرازيل مباشرة. إذا ابتداء من الساعة 11 ليلا بالتوقيت المغرب، تونس الجزائر، منتصف الليل بالتوقيت مصر، والواحدة ليلا بالتوقيت السعودي. ومن المنتظر إن شاء الله نقل المباراة مباشرة على قنوات بي إن سبورت، ناقل الحصري نهائيات كأس العالم أمريكا 2026. قبل الذهاب المرجو دعمنا باللايك للفيديو والاشتراك في القناة لنستمر دائما معكم بجديد والمزيد إن شاء الله. شكرا على دعمكم، ونلتقي في فيديو آخر بحول الله.